لو الدموع موسى الجميع والله لبكي له بدل دمعتي دم قبل السفر لي حكى حلم قد جاء يقول يا احمد ويش تفسير هالحلم حاول تغير سالفة حلم رؤياه ونظرت له بالعين ولي تبسم كنه يوداني على علم فركه كنه يوصيني وهو ما تكلم ومن بعد 5 و6 بالعناية معنا جاني الخبر وكل الأمل فيه تحطم قالوا توفى صاحبك همس دفناه ومن الخبر الكون بالعين أظلم يا أبو فهد ما ظن أبسلا وانسى ولا ظن جرحي بعد موسى بيلتم يالله أنا طالبك تغفر خطاياه في جنة الفردوس يا رب ينعم آمين يا كريم.